Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Chers élèves, j'espère que vous allez bien, ainsi que vos familles, vos proches et vos amis. إذن أتمنى أن تكونوا بألف خير أنتم وكل تعزون من أقاربكم ومعارفكم. إذن je suis très ravi de partager avec vous mes connaissances en mathématiques. إذن أنا جد سعيد لأتقاسم معكم معارفي في مادة الرياضيات. إذن لازلنا ندرس هذا الكتاب الذي هو l'univers plus en deuxième année maths. إذن وصلنا إلى الصفحة. Dans la page 95, on a l'exercice 5 qui dit: est-ce que la droite AD est la hauteur du triangle ABC passant par A? Justifié. إذن تيقول لك هنا واش هاد لا droite اللي هي AD، يعني هاد لا droite اللي هي خضراء اللي تتمر من A وتتمر من D، واش هي الارتفاع ديال هاد المثلث اللي هو ABC؟ اذا وتتكون مره من سميتو. اذا اول حاجه تنشوفوا المعطيات ديالنا لي دوني اللي كاين عندنا. اذا اول حاجه تتبين لنا بان كاين 46 وهنا 43، وتنعرفوا بان 46 زائد 43 هي 90. اذا تيبقى لنا هنا بانه غادي تكون فيه 90 درجه. اذا المثلث هذا بيكون هنا هاد لا دغوات ا دي اي بيربونديكولير على دغوات بي سي. اذا غادي نقولوا بان هاد لا دغوات ا دي فهي متعامده مع هذه. اذا غادي تكون اش تمر منها اش 90 درجه. اذا نحاول نحطها هكا. اذا تتبان لكم بانها متعامده معها. اذا غادي نقولوا بالنسبه لا droite AD est la hauteur du triangle ABC parce qu'elle est perpendiculaire et elle passe par le sommet A. خاصها تكون تتمر من A، وتتبان لنا بانها تتمر من A ومتعامده مع سميتو لو كوتي اوبوزي. اذا بغيتو تكتبوا نتوما هكذا، بغيتو ترسموا تكتبوا ليكزارسيس 5 لا باج ديالو، ثم بترسموا نفس المثلث هكا بالشكل، ماشي تيهم كيفاش يكون بطريقه صحيحه. المهم تكتبوا هاد الارقام 43 و 46 وهذه تكون متعامده مع هذا الخط هنا. اذا تكتبوا هنا 90 درجه. اذا بغيتو تكتبوا نتوما هنا تنعرفوا 43 زائد 46 هي 90، وتبقى لينا هنا 90 درجه. اذا هذا لو تريونغل اللي هو ا سي بي تتمر منه هذه تتكون متعامده مع بي سي. بنكتبوا لا هوتور دو تريونغل ا بي سي باسون بار ا. اذا الارتفاع ديال هذا المثلث اللي هو ا بي سي والماره من ا، كاين بزاف تيكونوا ثلاثه الارتفاعات، واحد تيمر من هذه النقطه، واحد تيمر من هذه النقطه، واحد تيمر من هذه النقطه، هما سولونا على هذه اللي دايزه هكا بالاخضر. اذا بكتبوا نتوما لا هوتور دو تريونغل ا بي سي باسون بار ا اي لا droite ا دي. علاش؟ كار elle est perpendiculaire au côté BC et elle passe par A، وحتى تمر من A وهي متعامده معها. وكذلك on a aussi عندنا كذلك la somme des mesures des angles d'un triangle est 180، وتنعرفوا مجموع قياسات ديال الزوايا ديال المثلث فهي 180 درجه. الا قبضنا حنا المثلث اللي هو A C D، هذا المثلث هذا، اذا هذا اللي كاين هنا نحيدو منه B. اذا هذا المثلث اللي تيبقى لينا فهو مثلث اش، يعني فيه المجموع ديال الزوايا ديالو 180 درجه، واذا هنا غتبقى لينا 90 درجه. اون باس مانتونون على ليكزارسيس 6. اون دون لا فيغور سيكونت، عطاونا هاد لا فيغور اللي هي واحد الدائره الاخضر وفيها واحد النقطه او، وكاين جوج نقاط في لو سيركل يعني في الدائره ا و بي. تنعرفوا بانه اي دائره تيكون عندها الشعاع ديالها الغايون ديالها، وهذوك النقاط اللي تتكون هنا في الجنبات ديال الدائره تتكون متباعده بنفس المسافه عن هذيك النقطه اللي السونتر ديال سميتو. قال لك اون دون لا فيغور سي كونتر بوركوا او est-il un point de la médiatrice de AB. ما معنى لا ميدياتريس؟ هي واسط هذه القطعه. اذا غادي نرسموا هذه القطعه اللي هي AB، وغادي نمرروا هذا من الوسط ديالها، نمروا سميتو عفوا ما نشوفوش هذه النقطه، غادي نديروا فقط لا ميدياتريس يعني وسط هذه القطعه. تعرفوا كيفاش نديروا وسط تاع القطعه، وتتمر من الوسط ديال هذه القطعه AB، وغادي نشوفوها غادي تمر من او. اذا بغيتو تكتبوا نتوما ليكزارسيس 6 وبغينا ندير واحد الدائره ان سيركل اي لو سونتر ديالو. اذا غادي نقبطوا هذا سميتو لو سيغمون، بغينا نربطوا السيغمون النقطه ا بالنقطه بي، واحد لو سيغمون اللي رسمته هنا بالاخضر، وبغينا نحاولوا نرسموا لا ميدياتريس ديالو. عرفتوا بنا الميدياتريس كيفاش نديروها؟ تناخذوا المثلث ديالنا وتندير واحد لاخك. فين ما جا هذاك لاخك تيجي هنا واحد هنا في هذه الجهه وواحد في الجهه الاخرى من النقطه بي. اذا ملي تنديروه تنحصلوا على واحد لاخك، تنمشيو النقطه ا كذلك تندير واحد لاخك تلقاوهم تيتلاقاو في واحد النقطه هنا. اذا تيمر هذاك المستقيم اللي غير مر
من الوسط ديالو ملتزم لا ميدياتريس تتمر من الوسط هنا وتتمر كذلك من او. اذا قال لك علاش النقطه او بتكون تنتمي لها، بتكتبوا نتوما او est un point de la médiatrice AB parce qu'elle est équidistant aux extrémités A et B، لأنها تتبعد عن A و B بنفس المسافة. إذا بعيدة على او بعيدة على A بنفس المسافة اللي هي الشعاع، وكذلك تتبعد على B بنفس المسافة اللي هي الشعاع، حيت نعرفوا بأن او A اتجاه او B اتجاه لو غيون هو الشعاع. إذا كاع النقط اللي كاينين هنا في هذا الخط اللي درناه متقطع اللي هي لا ميدياتريس كلهم تيتباعدوا عن سميتو عن هذه النقطة A و B بنفس المسافة. إذا او فهو كذلك ينتمي إلى لا ميدياتريس. اون باس مانتونو على ليكزارسيس 7. إذا التمرين السابع تيقول لنا اون دون لا فيغور سي كونتر. دابا نوريكم الصورة. اون دون لا فيغور سي كونتر que peut-on dire de la droite EF pour le segment AB؟ ماذا يمكن أن نقول عن المستقيم EF بالنسبة للمستقيم AB؟ Et qu'on représente le point I pour le segment AB. Justifie votre réponse ولا les réponses. إذا ها هي الصورة، بتكتبوا نتوما ليكزارسيس 7. اون دون لا فيغور سي كونتر عطاونا واحد الرسم بحال هذا، غتلقاه في الصفحة 96. إذا وعندنا واحد القطعة AB ها هي، وواحد الحاجة اللي غادي نفهموها بأنه هذه دائرة عندها الشعاع ديالها ها هو، لو غايون ديالها هو المسافة من بي حتى لهاد الخط الأزرق. كذلك هاد الدائرة الأخرى اللي هي درنا بهذا اللون فهي عندها نفس الشعاع مع سميتو هاد الدائرة بي، سميتو الدائرة اللي المركز ديالها بي. إذا أون دو سيركل، ان سيركل كي بور سونتر بي et un autre cercle qui a pour centre A. Ils ont le même rayon، عندهم نفس الشعاع. باش عرفنا عندهم نفس الشعاع لأنهم داروا لنا هاد الخط المتقطع اللي هي هاد المسافة من A لهاد النقاط ديال الدائرة. إذا دايرينها جوج خطوط تتساوي هاد المسافة اللي من بي لهاد الدائرة. إذا هاد لي دو سيركل عندهم لو ميم غايون، إذا هاد دو سيركل عندهم نفس الشعاع. إذا كل بوتون دير قالك ماذا يمكن أن نقول على هاد الخط، هاد لا دروات اف اللي تتقطع هاد سميتو. إذا تنعرفوا بأن سميتو هاد المستقيم هذا سميتو تيمر من الوسط ديال هادي. علاش؟ لأنه إكويديستون. علاش إكويديستون؟ لأن هاد المسافة من بي ل تتساوي المسافة من أ ل أو. علاش؟ لأنهم عندهم لو غايون. إذا تلاحظوا من المسافة من أ ل أو هي الشعاع ديال هذه الدائرة البرتقالية. كذلك المسافة من بي ل أو فهي نفس المسافة. بالنسبة لإف كذلك عندنا نفس المسافة من بي ل إف من أ ل إف. إذا تيولي عندنا سميتو دو بوين دو لا دروات كي سون إكويديستون aux extrémités du segment AB. إذا عندنا جوج النقاط من هذا المستقيم اللي هما متباعدين عن طرفي هذه القطعة اللي هي AB بنفس المسافة. إذا هذا الخط اللي تيمر من هنا فهو تيسمى لا ميدياتريس. ويكتبوا نتوما on peut dire que la droite EF est la médiatrice du segment AB. فهي واسط هذيك القطعة راه باينة. ثم عندنا لو بوين إي، قالك ماذا يمكن أن نقول عن النقطة إي؟ النقطة إي إي لو ميليو دو سيغمون AB. علاش؟ باسكو أبارتيان على دروات EF، لأنها تتنتمي ل EF. هي تتنتمي ل EF. إذا تتبان لنا بأن هذه النقطة إي تتنتمي ل EF. إذا المسافة من إي حيت جات في الوسط بتكون المسافة من إي ل بي، إي بي تساوي إي أ. إذا إي أ تساوي إي بي، إذا إي أ تساوي أ بي على جوج. إذا باسكو أبارتيان على دروات EF كي هي لا ميدياتريس، هي اللي هي وسط القطعة. وتكتبوا كذلك إي أ إتيكال إي بي، دونك إي أ إتيكال أ بي سور دو. وهكذا نكون أجبنا عن هذه التمارين. أتمنى أن يعجبكم هذا الفيديو. إذا أعجبكم انشروه مع زملائكم، يعني بارطاجيوه مع الأصدقاء ديالكم. ونلتقي في فيديو قادم إن شاء الله تعالى. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.